السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا. ما تنساوش تدخلوا بعدا القناة، تشاركوا فيها وتبارطاجيو فيديو مع الاصدقاء، ونبداو على بركة الله. اول حاجة كنلعبوا هذا التمرين هذا. هذا التمرين ما كنتقلوش فيه، كنلعبوا بالاوزان اللي هي خفيفة، وكنلعبوا الحركة اللي هي خصها تكون صحيحه 100%، وخصنا نوصلوا progressive overload اللي هو كيعتمد على الشدة، على القوة، على التكرارات. ثاني حاجة خصنا القضية اللي مهمة هي ال isometric. ال isometric هو الثبات، يعني خصني نلعب الحركة بشوية وما نزربش، ونحاول نفوكسي ونحاول يكون عندي التركيز كامل على داك العضلة وما كنلعبش بزربه، وخصني نلعب الحركة صحيحه 100%. هذه جد مهمة. يلا جينا دابا من la salle، ترينينا الكتاف وقصنا شوية اليدين. شو ال niveau اللي حنا دابا وصلنا ليه؟ غادي نوجدو القص باش نقصو ان شاء الله، نديرو واحد الجهد في وقت وجيز. كما شفتوا حنا دابا وجدنا قص باش نقصيو بعدا. يعني الانسان يتمشى كل نهار ويجري مرة في السيمانة ويباسي على الفخاد. الفخاد ضروري خصو يترينيهم. انا براسي من الاوائل اللي كنت، ما نكذبش عليكم، ما كنتش كنتريني فخاد النهار الاول، والله العظيم ما كنت هاملهم كاع، ما كنتسوقش لهم. ولكن من بعد درت برنامج وبقيت كنتريني فخاد، وبقيت حاط لهم النهار ديالهم تنتريني فخاد، لان حنا في la salle خصنا نمشي باش نحافظوا على اللياقة البدنية ديالنا. حنا ما كنمشيوش la salle باش نرفعوا الاثقال، الا جينا باش هي نبقاو نرفعوا الاثقال راه بحال هي كنكبوا الماء في الرملة، لان حنا كنحاولوا نمشيو la salle كنديروا الجهد، يعني كنحاولوا نديروا cardio، كنحاولوا نحركوا ال muscle ديالنا باش كيوصل داك الدم للعضله، يعني كيتحرك بزاف الدم، يعني كدير داك الضغط ديال الدم، وهذا حاجة مزيانه. لهذا الانسان خصو يبازي على هاد اللعيبات، لانه ماشي كنمشيو باش نبانو قدام الناس باش نرفعو داك الاثقال وداك الشيء، اولا باغيين نوليو بحال ارنولد ولا شي حاجة، حيت هادوك كيضربوا الاشواك وعرفتي والماكله اللي كياكلوا وداك ال niveau اللي كيوصلوا ليه، راه عرفتي شنو تيديروا. خصكم تعرفوا شنو تيديروا باش تفهموا هاد القضية. وراهم في اخر المطاف شنو تيوقع ليهم، تتلقاه تيمرض وكتلقاه تيعرج وتتلقى عنده مشاكل صحية. حنا دابا ملي كنمشيو la salle حنا براسنا كنحافظوا على اللياقة البدنية، كنحافظوا على الصحة ديالنا، كنبقاو مبازين على ال muscle ديالنا يبقى مزيان. ونتمنى هذا الفيديو هذا عجبكم ان شاء الله. خليوا لي الاسئلة ديالكم في commentaire. بغيتو نجاوبكم على شي سؤال، شي حاجه. وهذا ما كان. المهم نشوفكم ان شاء الله في شي فيديو جاي، وتهلاو في راسكم.